أعزائي طلاب وطالبات الصف 11، أهلا ومرحبا بكم في الدرس الثاني من دروس وحدة الرسم والتصوير. عنوان الدرس تحليل عنصر من الطبيعة. أهداف الدرس: الهدف المعرفي هو أن يقارن الطالب بين الواقع الفني والواقع الطبيعي. الهدف الوجداني هو أن يناقش الطالب جماليات الطبيعة والتكوين الفني. الهدف المهاري هو أن يحلل الطالب فنياً عنصراً من الطبيعة. سوف نتعرف معاً الآن على مصطلحات الدرس. أولاً، الذاتية عند الفنان subjectivity هي النزعة الفردية الداخلية التي تقود الفنان للتعبير عن مضامين أفكاره وخلاجات نفسه والتنفيس عن مشاعره وأحاسيسه الإنسانية، وهذا ما نراه في أعمال الفنان الأمريكي كاوز، حيث نلاحظ في أعماله الفنية سمات وشخصية فريدة تميزه عن غيره من الفنانين. كما نلاحظ أيضا استخدام علامة إكس ليضعها في معظم أعماله، واستخدامه للألوان المتعاكسة والمشعة والخطوط الحرة للتأكيد على الذاتية في أعماله. المصطلح الثاني في الدرس هو الطلاقة الفكرية fluency، وهي قدرة متطورة تعتمد على الانتقال من فكرة إلى أخرى بشكل سلس. لاحظ عزيزي الطالب دراسة واقعية لريشة الطاووس، وهنا ركز الفنان على كتل الريش المتراكبة فوق بعضها البعض مع الإحساس بالملمس، وهنا نلاحظ كيف استطاع الفنان أن يركز على الملمس وينتج خروجا لونيا على المألوف. أما هنا استخدم الفنان لتكرار العنصر مع تنوع في الخط والحجم واللون، ونجد هنا الخروج عن المألوف أو ما يسمى التجريد للعنصر مع إيحاءات لونية تعطي إحساس بالعنصر. وهنا نجد التحليل باستخدام الخطوط الهندسية والتحريف اللوني، وهذا كله يؤكد على الحلول التشكيلية المتنوعة التي يستطيع الفنان أن يحقق بها الطلاقة الفكرية. المصطلح الثالث والأخير هو تحليل العمل الفني Artistic Reform، هي إعادة صياغة للعنصر المختار تعكس رؤية الفنان الذاتية، وملاحظته كيف يمكن أن يستخدم مبادئ التصميم في تنظيم عناصر العمل الفني. كما نلاحظ في هذه اللوحة استخدام النقطة كعنصر أساسي في تشكيل اللوحة مع التركيز على الكتلة والحجم وترابط العناصر والحركة في التصميم مع استخدام درجات لونية من خلال النقاط المتقاربة. وهنا عزيزي الطالب كما ترى استخدم الفنان نفس العنصر ولكن بطريقة تحليل مختلفة، من حيث التركيز على المساحات اللونية واستخدام الخط والملمس والمساحة في تشكيل عناصر اللوحة. والآن سوف أعرض لكم فيديو يوضح العناصر التي مر بها التحليل الفني من القرن 18 وحتى القرن 20. سيكون حديثنا اليوم عن مجموعة من الحركات الفنية كان لها الأثر الواضح بالتحليل الفني في تاريخ الفن. بدأ الفنانون في القرن 18 بمحاولة الابتكار والتطوير والتجديد في تقنية استخدام الألوان. هؤلاء الفنانون الانطباعيون على رأسهم الفنان فان جوخ، فقد قام بتحليل لوحاته باستخدام الألوان الزاهية واللمسات القصيرة للفرشاة وتناول مواضيع عن الطبيعة والحياة اليومية. ومن بعد ذلك ابتكر الفنان جورج سوراه تقنية جديدة في التحليل اللوني باستخدام نقاط صغيرة من الألوان وبمسافات منتظمة، وهذا ما يظهر في أشهر لوحاته بعد ظهيرة يوم الأحد في جزيرة لاجراند. وبذلك تعد الانطباعية هي المرحلة الأولى في التحليل الفني، وبعدها جاءت المدرسة الوحشية في القرن 19. الوحشيون كانوا مجموعة من الفنانين يتشاركون فكرا للتحليل اللوني من الطبيعة، وعلى رأسهم الفنان هنري ماتيس الذي سعى إلى استحداث وخلق صورة فنية جديدة. وكانت هذه الحركة تدعو إلى تحليل اللوحة الفنية إلى لوحة مشرقة بألوان زاهية وإضاءة قوية وأشكال بسيطة مندفعة للفرشاة باستخدام الألوان مباشرة من الأنبوب من أجل تواصل العناصر الأساسية والأحاسيس.
وتوضح لوحته المرأة ذات الرداء البنفسجي استخدام ماتيس للتحليل اللوني بين الألوان المتضادة للبنفسجي والأصفر، واستخدام الأخضر في خلفية اللوحة. كما نلاحظ التحليل الخطي في استخدام الملمس والمبالغة فيه، وهذا الأسلوب يعد إحدى أهم مزايا المدرسة الوحشية. بعد ذلك جاءت المدرسة التكعيبية في القرن العشرين بعد الحرب العالمية، وقد تأثر التكعيبيون بأحداث الحرب العالمية، ويظهر ذلك في تحليل لوحاتهم استخدام الألوان ما بين الرمادي والأسود، ومزج فيها بين تمثيلات قصيرة وتشظيات، وكأنهم يروا المشهد من خلف زجاج متشظ، لتحقق نوعا فريدا من التحليل التشكيلي، حيث أنهم آمنوا بأن الأشكال الهندسية هي أصل الأشياء، فقاموا بتحليل لوحاتهم إلى أشكال هندسية بطريقة تعطي نقاط رؤية متباينة، كما نرى في دراسات الفنان بابلو بيكاسو للوحة الثور، حيث قام بتحليل دراساته الواقعية للثور إلى أشكال وخطوط هندسية بنقاط رؤية متنوعة، مستخدما الخطوط الحادة والظلال. وختاما، استخدم الانطباعيون التحليل اللوني في ضربات الفرشاة والتنقيط، والوحشيون استخدموا التحليل اللوني بالإضافة إلى التحليل الخطي. أما التكعيبيون فقد استخدموا التحليل الشكلي للوحاتهم الفنية. لاحظ الفرق بين اللوحات التالية وكيف قام الفنان بإعادة صياغته بطريقة تعكس رؤيته الذاتية. استخدم الفنان هنا تحليلا تجريديا من خلال التركيز على المساحات اللونية في الشكل مع تجاهل تفاصيل وملامح الوجه، والاهتمام بالضوء والظل من خلال اللون الأسود في اللوحة. أما هنا اعتمد الفنان على تحليل العناصر إلى خطوط ومساحات هندسية مع الاهتمام بالضوء والظل في تشكيل عناصر اللوحة. انظر إلى ورقة الشجر الخضراء كعنصر من الطبيعة. لاحظ جمالياتها من حيث تفاصيل اللون والشكل، وكيف استطاع الفنان أن يوظف ذلك في التكوين الفني، حيث استخدم التكرار في العنصر مع تنوع الحجم، واستخدم التحليل الخطي والمساحات اللونية المتضادة مع مراعاة ترابط العناصر في تشكيل اللوحة الفنية. تأمل هنا عزيزي الطالب لغة الصورة ومدى ارتباطها بالفكرة، حيث تجد في هذا العنصر الطبيعي الألوان القوية بين الأحمر والأخضر، ومساحات وتدرجات لونية ملحوظة بين الضوء والظل. قام الفنان بتحليل ذلك في هذه اللوحة لمحاكاة الطبيعة بشكل فني، حيث اختزن مساحات الظل للون الأحمر والأخضر، واعتمد اللون الأبيض في مناطق الضوء مع وجود ملامس خطية وتنقيط في الأماكن متوسطة الإضاءة. أما هنا فقد اعتمد الفنان على تحليل المساحات اللونية إلى ضوء وظل فقط، فاستخدم الأسود في مناطق الظل والأبيض في مناطق الضوء. والآن عزيزي الطالب سوف أعرض لكم فيديو للبيان العملي يوضح لك بعض الأمور الهامة في التحليل الفني. هناك العديد من التساؤلات حول ماذا يعني التحليل الفني؟ وكيف يمكنني أن أفعله؟ وما هي أنواعه؟ لهذا الدرس سوف نجيب على جميع هذه الأسئلة. التحليل الفني يعني إعادة صياغة للعنصر المختار تعكس رؤية الفنان الذاتية. أنواعه هي تحليل خطي، تحليل لوني، تحليل مساحي، تحليل ضوئي، تحليل تجريدي، تحليل تكعيبي. بداية وقبل كل شيء سوف أعدد مجموعة من الخطوات كي تساعدني في ضبط العناصر التشكيلية عند تحليل لوحتي الفنية التي قد رسمتها في الدرس السابق عند دراستي لعنصر من الطبيعة. أولا أقوم بعمل تخطيط سريع مستخدما عناصر وأسس العمل الفني. ثانيا أستخدم أسلوب تلوين مناسب سواء كان متسقا مع الطبيعة أو مختلفا عنها. ثالثا أقوم بتوظيف الخط، الكتلة، المساحة، الضوء والظل في تحليل لوحتي. تذكر عزيزي الطالب أن إعادة صياغتك للعنصر المختار لا تلغي شخصيته الأصلية، إنما تعكس رؤيتك الذاتية له. الأدوات المستخدمة: قلم رصاص، أوراق صغيرة حجم A6 180 جراما، فرش ناعمة بأحجام مختلفة. تأمل عزيزي الطالب المخطط الذي أمامك يوضح الأثر الناتج عن أنواع الفرش المختلفة،
يمكن أن يفيدك في إخراج عملك الفني. أحتاج أيضا إلى بوستر كلر. تتميز هذه الألوان بخاصيتها الترابية، سمكها مناسب للعمل المباشر دون التخفيف، ووسيطها هو الماء. يمكنك خلط الكمية المناسبة من الألوان في البلد للحصول على الدرجات المناسبة. إذا كنت تواجه مشكلة في اختيار الألوان، يمكنك استخدام اللون بدرجاته، أو استخدام الألوان الساخنة معا، أو استخدام الألوان الباردة معا، أو استخدام الألوان المتعاكسة معا في لوحة واحدة، ويمكنك استخدام الألوان المحايدة معهم جميعا. والآن سوف أبدأ بالتخطيط. استخدمت هنا أسلوب المدرسة الانطباعية في التحليل اللوني من خلال الضربات القصيرة للفرشاة واستخدام الألوان الزاهية. وهنا استخدمت أيضا أسلوب المدرسة الانطباعية في التحليل اللوني، ولكن بطريقة التنقيط. أما هنا فقد استخدمت أسلوب المدرسة الوحشية في التحليل اللوني باستخدام الألوان الصارخة مباشرة من الأنبوب، مع إضافة الملامس الخطية والتنقيط. أما هنا فقد استخدمت طريقة التحليل اللوني من خلال الضوء والظل فقط. وهنا استخدمت التحليل التشكيلي إلى أشكال وخطوط هندسية. وهنا عدت لأسلوب المدرسة الوحشية بالتحليل اللوني باستخدام الألوان مباشرة من الأنبوب. حقا إنها تجربة فريدة، استمتعت بها كثيرا. تخيلتها في تزيين حوائط المجالس كهذه وهذه أيضا وهذه وهذه. وأنت عزيزي الطالب تستطيع أن تفعل ذلك مستخدما الألوان التي تروق لك وحسب العنصر الذي قمت باختياره ودراسته بالدرس السابق. يمكنك الآن إيقاف الفيديو واتباع خطوات العمل التالية، ولا تنسى حل الواجب. متحمسة لرؤية إبداعاتكم. دمتم فنانين، وإلى اللقاء.